بالخلق وبالخلق معه ومعلا بالخلق وبالخلق معه ومعلا قد أرسله الله إلى الخلق رحيما قد أرسله الله إلى الخلق رحيما كي ينقذ من يقتحم النار وبالا كي ينقذ من يقتحم النار وبالا قد أرسله الله بشيرا ونذيرا قد أرسله الله بشيرا ونذيرا قد أكرمه الله كمالا وجمالا قد أكرمه الله كمالا وجمالا قد هاجر من مكة بالقوم ضعافا قد هاجر من مكة بالقوم ضعافا يسعون إلى يثرب طعنا ورجالا يسعون إلى يثرب طعنا ورجالا قد أيده الله بقوم وجنود قد أيده الله بقوم وجنود حتى قوي القوم ضعافا وعزالا حتى قوي القوم ضعافا وعزالا أنا أشهد بالله هو الواحد حقا أنا أشهد بالله هو الواحد حقا أنا أشهد بالأحمد لله تعالى أنا أشهد بالأحمد لله تعالى